عاد أم البنين اجت إلى دار الحسين، طرقت الباب. ماذا قالت زينب؟ تقول يا أهل يدق باب علي وانا اهل اللي قضوا الغاضرية كلها مذبحة بسيوف ومية ومتوسدة تراب المنية. منو هذا دق الباب؟ هاي ام البنين دقت الباب، لكن ايش قالت لها؟ قالت لها ترى الواقفة ولدق الباب يا زينب شريت جدكم بالمصاب ام عباس ذاك البات من صاب، والله من صاب بسهم بالعين وجفوفه على تراب. عاد زينب عرفت هاي ام البنين اللي جتها. ايش قالت؟ شنو رد زينب؟ بالله قالت يا علويات قوما للمناحة وسوى للعزا وللطم ساحة، والله ساحة سكن بالحزين راح على راحة، هاي الشاركت قلب بجراحة. عاد ام البنين هنا شنو قالت ام البنين هم إلها رد. ايش قالت؟ شو تقول زينب؟ تربة انا عيني على الدرب كل ساعة، والله تربة وصفت ويا الدمع والنوح، تربة لو ان منك بقت يا حسين، تربة تربة اشمنا لمن تدنى المنية، يا اشمنا لمن تدنى يا المنية.